قصة بلال بن رباح رضي الله عنه. بعد وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم، لم يستطع بلال رضي الله عنه أن يبقى في المدينة. كان كل مكان فيها يذكره بالحبيب صلى الله عليه وسلم، فأحس أن قلبه لا يطيق الفراق، فتوقف عن الأذان، لأنه كلما قال أشهد أن محمداً رسول الله صلى الله عليه وسلم انفجرت دموعه وارتجف صوته شوقاً إلى نبيه الحبيب صلى الله عليه وسلم. وفي ليلة من الليالي رأى في منامه رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم بصوت مليء بالحنان: يا بلال، ما هذه الجفوة؟ أما آن لك أن تزورنا؟ فاستيقظ بلال رضي الله عنه باكيا، وقرر أن يعود إلى المدينة المنورة. فلما دخلها هرع الناس إليه وقالوا: يا بلال، أذن لنا كما كنت تؤذن لرسول الله. فصعد بلال مكانه وبدأ بالأذان: الله أكبر، الله أكبر. فلما وصل إلى قوله أشهد أن محمداً رسول الله، انفجرت أهل المدينة بالبكاء. فلم يرى يوم أكثر بكاء في المدينة بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم من ذلك اليوم. لقد بكى الناس لأنهم شعروا أن النبي صلى الله عليه وسلم عاد إليهم بصوت بلال رضي الله عنه.